السلام عليكم، تحياتي الشباب. شوف هذوك الناس اللي كيشرقوا في فمهم في كرة القدم ويوسعوه ويردوا هكذا بحال البزطام ديال جدتي، الله يرحمها ويوسع عليها في هذه الليلة المباركة يا ربي يمين، واللي فمو واسع كبر من الشواري ديال حمارنا عزكم الله، وكيهضر على حمد الله. آخر مرة شي واحد مغربي حر يهضر على حمد الله، اللي يهضر على حمد الله عرفوا باللي راه سنجة من التالي. حمد الله لاعب صح ومسكين كتخيبوا الاخر، اخلاق وتربيه، وزيد الماتش اللي فات ماتش كبير، والماتش ديال اليوم كبر من كبير، يستاهل يكون في المنتخب الاول مع احتراماتي الا كانت البلاصة ديالو تما. السكيتيوي خرج لنا من حمد الله، صح داك الشيء اللي كان خصو يخرج، وحمد الله ما خيبوش وكان في الموعد، غير كيغلط الاخر كيحشيها له، واخا ضيع واحد الضربة في الاخر، يعني هي كره القدم ضروري غادي تضيع. واش غادي نقول لك، انا كنخاف غير انا نعس بالليل ونبدا نسمع البكا ديال الاردنيين. هذاك حمد الله تبارك الله ركب فيهم الرعب، على هادشي درتو خصيصا عليه، غير باش نقول بان حمد الله لاعب كبير والمكانة ديالو في المنتخب الاول، واخا ثقيل ثقيل، ايه انا معاك، ولكن تبارك الله قتيل. احتراماتي تحياتي. شكون اللي كيتفق معايا شكون اللي لا؟ المهم حنا عندنا فريق اللهم بارك، الفريق الثاني ولا الثالث ولا الرابع، تبارك الله كثروا عندنا الفروق دابا، كلشي طالع اللهم بارك وزيد. فتحياتي للجميع، و hard luck المنتخب الاردني. والصراحة كنت كنبغيكم، دابا ما كنبغيكمش مع احتراماتي.